واحد اثنين ثلاثة. مرحبا، كيفكم؟ okay والله انت. واحد اثنين ثلاثة. مرحبا، كيفكم؟ شو اخباركم؟ رجعنا لكم بتحدي جديد معكم ميرنا وخالد. يا جماعة تحدي اليوم هو تحدي الكف. شلون تحدي الكف يا ميرنا رح يكون؟ يعني مو تحدي هذا الكف، هذا الكف اللي عن جد يعني لازم. شو هذا الكف اللي؟ يعني هذا التحدي عن جد. لا انا اللي لازم اضربه عن جد. هي لازم تضرب عن جد وانا لازم ما اتوجع. يا جماعة هي 10 كفوف بدها تضربني اياهم ميرنا، وانا لازم اتحملهم. اذا تحملتهم انا شو؟ بدك تعاقبني. واذا ما تحملتهم انا بدي اعاقبك. تمام يا جماعة، لا تنسوا انه تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس مشان يوصلكم كل فيديو جديد، ومشان نوصل لل 10000 مشترك بأسرع وقت. وحطوا لنا like على هذا الفيديو، خلينا نوصل عدد لايكات كبير. تمام يا جماعة، فاصل ونبلش. هالوسات اخذتني لعالم تاني، لفتني برا الحياة. هالوسات خلتني مريض نفسي عايش ضمن مأساة. تمام يا جماعة، حنبلش بأول كف ونشوف شو التراتيب. أول كف، أو لسه هذا مو أول كف، يلا. هذا ثاني كف؟ هذا الأول، هي واحد. ثاني، هو. رجيت لي مخي. هي الكف الثاني. الثالث قصدك. ايوه الثاني هذا. ثالث، يلا. الثالث؟ يلا اضرب الثالث. ثالث. تضربها؟ وش الكف الربعي؟ ما تعمل يلا اقوى. يلا هلا الخامس. ما راح اضربك كثير، ما راح اضربك. بلا شدي، يلا شدي. ما بقدر. هو تحدي، هذا تحدي يا جماعة. لا راح تموت بسبب تحدي. ضروري. ما بحب. نخلي الخامس. أو استني استني استني. طب هون؟ لا هون هون قوي بس ها. تمام؟ قوي؟ قوي، يلا واحد. والله ضربني معك. اثنين ثلاثة. يلا قوم. قوم خالد، خالد قوم حاج مقالب، قوم. قوم يلا خالد، هاد مقالب بعرفك. يضل كنت عليك ما في حدك فيه. لا علينا. قوم يلا هاد معي. هاد معي، قوم يلا. فوتي مي لابني. لا عن جد هالمرة دخلت لأنه فوتي مي لابني يفضحني لك. هذا يحط مي بابني الثاني يا حمارة. شو يعني؟ دخلت دخلت. ليه؟ لأنه المي بالقدر ما بصير. شو بعرفني أنا؟ هاي مقالب لأن هيك الواحد بفايق الثاني بحط مي بابنه. على كل شو بدي فايقة؟ يلا بس نام. يلا رح تروح المستشفى. لا عن جد هاتي لي هاتي لي بدي أحط مي. إذا أنا فوتت مي لابني بنام بس. خذ. اعمل هيك بينقموا. يلا خالد، أمي، خذ مي، ماما، أمي، تعي تعي فوت مي يا ابني. فوت مي يا ابني. خالد، قوم. خالد، خالد. ما قدرت يعني كمل، ضحكتيني يا جماعة. أنا كنت مناوي المقلب إنه إذا طجتني كف أغمى، فمثل ما شفتوا أنا غميت، هي ما عملت شيء، ردة فعلها باردة جدا كانت، تمام؟ فأنا شو عملت؟ أنا لما كتت لي مي لإذني، لما كنت بتسطح بالأرض عن جد دخل، تمام؟ فاضطريت أقوم، فضيت المي من إذني، فهون حطيت إنه خلص لازم دوخ، صرت أرجف مثل ما شفتوا. ما بدي، ما بدي. تعي نظبط الكاميرا مشان احكيها مزبوط. خلصينا هلا كله مقلب، يعني هلا حتعملي لي فيها. ايه يعني ناقصنا انا مقالب على طول، ناقصني انا مقالب. لك إيه، شو مقالب؟ يعني مقلب خفيف نظيف على إيه اساس هذا على طول وقت تعمل فيي مقلب وتقول لي مقلب خفيف نظيف، وهذا بيكون ما مقلب نظيف، إيه، بيكون وسخ. هلا هذا وسخ، شو الوسخ فيه؟ إيه، وسخ ما بعرف. المهم هيك ما المقلب هذا صغير، ما مقلب صغير. هذا ما مقلب صغير، إيه، ما مقلب صغير. عم تضرب يا جماعة من ايدك كمان، يعني انا ببتلي فيها. اي والله. ما خلص تحدي الكف على فكرة، ليش عم تضرب كفوف؟ لا ما خلص تحدي الكف، ما في تحدي كف اصلا. تمام يا جماعة، هذا هو المقلب، سامحتيني. تمام يا جماعة، هذا هو المقلب. عم بنسأل كثير بالكومنتات، مشان الله ركزوا بهاي الكلمة، ركزوا بهاي الكلمة. ميرنا بنت خالتي، اغلبكم بيسألني شو بتقربك ميرنا، شو بتقربك ميرنا؟ يا جماعة والله انت بنت خالتي، والله بنت خالتي، يعني وصل الجواب. دخيل ربكم يا جماعة، هذا كان هو المقلب لليوم. لا تنسوا انه تشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس مشان يوصلكم كل فيديو جديد. جماعة الهيبة بدي اياكم تثبتوا وجودكم، مو بس خالد لما يقلكم روحوا مثلا علقوا له تعلقوا لي. جماعة الهيبة انتوا كفو، انتوا يعني موجودين already بقناتي. بدي اشوف منكم تفاعل، بدي اشوف منكم دعم، بدي اشوف منكم لايكات، تعليقات. يعني عن جد دخيل ربكم، دخيل رب كل حدا اجى من طرف الهيبة. وتحياتي لكم ولخالد نعيمي. اشتركوا بالقناة، فعلوا زر الجرس اذا كنتوا جداد، حطوا لنا like على هذا الفيديو، خلينا نوصل عدد لايكات كبير. واذا وصل عدد لايكات كبير راح تشوفوا مقالب كثير لقدام بميرنا. أكيد. بوعدكم. وصح عم بحكي قدامك، بس رح اختار مواعيد المقالب هيك بالملي. بس هيك يا جماعة، وتابعوني على حسابي الانستغرام. وين حيكون موجود حسابي الانستغرام كالعادة؟ فوق. فوق ميرنا. تمام يا جماعة، حسابي الانستغرام فوق ميرنا، تابعوني على حسابي الانستغرام. وهذا كان كل شيء اليوم، بنشوفكم بفيديو جديد. Peace. هالوسات اخذتني لعالم تاني، لفتني برا الحجاب. هالوسات خلتني مريض نفسي عايش ضمن مأساة.